انا ما قلت لك لا تحكي معهم عربي، ما بيفهموا عليه بابا، ما بيفهموا عليه. Dobre! اكبر منك، ليش عم تلعب معه؟ وليش عم تقول له baby هو اكبر منك؟ انتبه انتبه. Нade, къде отиде Митак? Ей, сега се присла по портал. Не може да тръгваме, мама. Baba mi ima tako. Ali sa životom. Sa životom keče. Dva kopče za отиване, това е за връщане. Защото не може да се направи на И е така с лепенки сложат. Излучваме не, и другата ми баби по така дистанционното. Това звук плюс, звук минус се написава програма. Добре, айде, на баба, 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 И отплашеше да Мали, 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 мали. Време наистина един Това почупи как. Има един... Чудо! Значи, влизаш в асансьора. يلا. حط رجلك الثانية هنيك. ايوه شد. قول يا رب. تفوش حالك برجليك، تفوش حالك برجليك. ايه ما قلت لك حط رجلك على الجنزير وتفوش بايديك، تفوش بايديك. يلا مش مزبوط على رجليك، مش مزبوط، مش مزبوط، لا تخاف. بدك تساعدك الكارو. سو سو لا تترك، خليك رجليك هيك. لا تخاف، لا تخاف. تبكي. هنيك هنيك سلطة على البسكليت. ليش عم تعمل هيك؟ لا خذ سيارتك، ما في هي السيارة، هي لواحد ولد، انت بتعطي سيارتك لحدا؟ لا. ايه عم تجعك كثير هون بابا، شو عم ليش عم تحك هون؟ بابا. ايش مية بدي؟ لا بابا. بابا.